السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كيف ما كتشوفوا هنايا بغيت نشارك معكم واحد ليزار اللي هو غزال زوين بزرق، لون واحد رائع. هاد اللون هذا اللي هو راقي وكيعطيك واحد الاحساس روعه ديال الطمانينة وديال الراحة النفسية والهناء، كيخليك ما كتحسيش بشي ازعاج ديال الطبيعة، كيخليك دائما تكوني مرتاحة وتكوني فرحانة. هاد اللون هذا اللي هو غزال، اللون الازرق ملكي، اللون الجميل، اللون الرائع اللي كيميز لنا هاد الطرز هذا اللي في الاغلبية ديال الناس كيديروا هاد اللون هذا وكيعجبهم بزاف. هاد اللون اللي كيبعث الراحة لبزاف ديال الناس، قليل اللي كتسمعي عليه انه ما كيعجبوش اللون الازرق. كتلقاي الاغلبية ديال الناس كيقولك اللون الازرق كنرتاح فيه وكيعجبني نفرشو، كيعجبني نلبسو، كيعجبني نديرو. هاد اللون الازرق اللي هو روعه روعه روعه، يعني نوصف ونمدح حتى انايا، راه الجمال ديالو لا يوصف، وفي الحقيقة ما نقدرش نشرح ونزيد نشكر فيه اكثر ما هو شاكر راسو، الحمد لله. ودائما كنقول لكم راه فاش كتكون شي حاجة ربي خالقها الا وبدع فيها، الا وعندها واحد الرسالة، عندها واحد المعنى، عندها واحد الرقي اللي غادي نكونوا كاملين كنستافدوا منه. الحمد لله على النعمة اللي عطانا الله في هاد الدنيا. كما كيقولوا غير حاجة وحده من الجنة اللي كنستافدوا منها. شوف المعاني. اما الا مشينا للجنة وشفنا هذاك الشيء اللي كاين كيتسنانا ان شاء الله، راه ما عرفتش شنو غادي نقول. الحمد لله، الحمد لله على نعمه الاسلام، الحمد لله على النعمة اللي عطاها لنا، سواء عارفينها ولا ما عارفينهاش. اللهم لك الحمد على كل شيء يا ربي، كنحمدوك ونشكروك يا ربي، كنحمدوك ونشكروك. شوفوا هانتوما غير انا دابا الاحساس ديالي كيفاش كيتوزع، كيفاش انني كنشوف غير هاد الجمال هذا، هاد الروقي اللي كاين عندي في هاد ليزار هذا، بهاد جوج مخدات، بهاد المكبات، بهاد اللون الجميل، كيفاش حسيت بالانشراح وكيفاش بقيت كنشكر الله سبحانه وتعالى، كيفاش تغيرت النفسية ديالي وربي اللي عالم بها. الشكر والحمد اللي كنحمد به الله سبحانه وتعالى. يعني غير انا غادي نوصل لكم الخبار بهاد الطريقة ديال الهضرة ديالي. انا المشكل ديالي راه ما كنعرفش نهضر اذا ما كانش الحاجة يعني قنعاتني وعجباتني، راه كل شيء عندي بالنظر، والناس اللي كيعرفوني راه فاهميني. بحال مثلا الا ما عجبتنيش الحاجة ويك ويك راه ما نقدرش نشكرها، ما نقدرش نشكرها. ولا عجبتني الحاجة واخا ما خاصنيش نشكرها قدام هذاك الشخص اللي كنشكرها قدامه، وكنبقى نشكر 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 حتى سميتو الله يجعلني كاع حتى واخا تجي فيا. بحال مثلا كان شي مرات كتجي تشري شي حاجة في شي بلاصة وكتبقى كتعجبك. كاينين الناس اللي عندهم هذاك الذكاء العاطفي، مثلا تقدري ما تقوليش راها زوينة وتبقاي جالسة تمدحي فيها بزاف باش مثلا تاخديها بواحد الثمن اللي يكون مناسب، على حقاش كاينين شي ناس الله يهديهم مثلا فاش كتجي تشري عندهم شي حاجة ملي كيشوفوك راكي عينيك جاذبين معاك كيعطوك شي ثمن كيزدحوك ديك الساعة خديها ولا قعدي. وخصوصا الا كان شي وحده هبيله بحالي كنمشي ناخذها بلا ما نشعر، واخا يكون الثمن ديالها كيف ما كان، خاصني نرضي النفس ديالي وصافي، الله كبير. ايوا واش غادي نقول لكم، يعني انا فاش كنشوف شي حاجة وعجبتني كنبقى نشكر فيها، الا عجبتني نشكر فيها، ما عجبتنيش ما كنقدرش نهضر عليها كاع. ايوا الحمد لله الحمد لله. المهم هذا الازار ديال الناموسيه فيه 4 د المكبات مستفين كيف ما كتشوفوا هنايا، ها هو ها المكب حتى هو كامل حتى لهنايا فيه 4 د المكبات، وهنا رشيشات. كيجي بحال شكل خفيف ظريف غزال فنيون مخدوم في هذا الثوب هذا اللي هو رقيق وغزال، وفيه جوج مخدات كيف ما كتشوفوا بالقنوته غزالين. وهاد الخصات هادو هما هادو اللي دايرة في سميتو، راه هما خصات كبار واخا صغار راهم كبار، والرشيشات ومرشوش. اللي بغاتو مرحبا، ثمن زويون. ومرحبا بالجميع. هذا راه يمكن لي نفرشو فوق الناموسيه كاملة ويجي هاد المكب هادو نازلين من التحت. انا فضلت ندخل مع هاد اللوين الازرق، اللي اللون الازرق ديال هاد الكاشه، ولا اش كيقولوا لها، شنو كيقولوا لها، المهم سموها كيف ما بغيتو، كاشه، ازار، المهم شوفوا نتوما كيف ما بغيتو تسميوها، ملايه، المهم اللي بغيتو، غير هي رقيقه. انا فضلت كندخل هاد اللوينات هادو مع الطرز ديالي، كيجيو عاطين واحد الرقي واحد الجمال. يعني حتى الا بغيتي تفرحي بدارك ولا بفراشك ولا بناموسيتك ولا بيتك، ولا تفرحي براجلك ولا بيك نتيا، دخلي بحال هكا لبيتك وتشوفي هكا زوينة. تبقاي كل مرة غيري الالوان، ديري مرة ال blanc cassé، مرة الازرق، مرة الخضر، مرة هادي، وانتي كتغيري. هنايا هاد ليزار مخدوم بالازرق، دخلت مع هاد اللون هذا جا زوين. راه بامكاني نطلق هذا، يعني نطلقو، ها هو الطية ديالي راه باينة هنايا، ها هو هنا راه طلقه هاد المكبات ها هما هنا، والطيه ديال ليزار ها هي فين واصله. يعني هاد الحجم اللي باقي هنا راه مازال غادي ينزل هذا حتى لتحت ويجي مدلي عاد، وغادي يغطي من هنا. ها انتم راه هنايا راه تقريبا 70 سنتيم ولا 80 سنتيم اللي زايدة هنايا، راه في هاد البلاصة هي 50 سنتيم، غادي يجي نازل حتى لتحت، غادي يغطي الناموسيه كاملة ويجي نازل حتى لتحت. غير انا ضروري الطرزه كنبغيها تكون باينة وعاطيه الديكور ديالها، وتكون يعني قنعاتني وعجباتني، كنبغي نبينها للناس دياولي وكنشارك معكم هذا الشيء اللي كنعرف واللي كنقد عليه. كنتمنى تقبلوا عليا وتبغيوني كيف ما انا. وشكرا لكم، شكرا على التعليقات الزوينة، على الناس اللي كيدخلوا عندي القناة وكيشجعوني وكيمدحوا فيا وكيقولوا لي تبارك الله عليك وزيدي قدمي لينا المنتجات ديالك. كنتمنى ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم وشجعوني شجعوني. راني والله الا كنشوف كاع التعليقات كاملين وكنشكركم بزاف، وكنتمنى لكم الخير من كل قلبي، وكنشكركم وكنحبكم من كل قلبي. كاع الناس اللي كيدخلوا عندي، كاع الناس اللي كيشجعوني، انا راني عارفاكم وكل واحد بسميتو، والناس اللي كيتصلوا بيا وكيشجعوني حتى هما كنشكركم كل واحد بالاسم ديالو، وخالص الشكر بكل كيفاش كيقول لها، كنتمنى لكم كل خير. كنعبر، كنتمنى لكم كل خير من كل قلبي. هادشي اللي كاين. الناس اللي كيعرفوني واللي ما كيعرفونيش، الناس اللي عاد غادي يدخلوا ان شاء الله القناة واللي غادي يتعرفوا على القناة ديالي، كنتمنى الخير لكل واحد، وكنتمنى يا ربي الشفاء العاجل لاي واحد كيتالم في هذه اللحظة، واي واحد عنده شي حاجة اللي مألمه يا ربي يفاجئ عليه ويفرحوا بالفرج القريب وبالشفاء العاجل وبالفرج كيف ما كان النوع ديالو، سواء كان مرض ولا كان شي ضيق مال ولا اي حاجة. كنتمنى يا ربي يفاجئ على جميع المسلمين. راه حنا اللي حاسين بعضياتنا، وكل واحد اللي عنده شي حاجة راه كيكون حاس بها، كما كيقولوا ما كيحس بالمزود غير اللي مخبوط به، وحنايا علاش لا نكونوا حاسين مع بعضياتنا. كنتمنى تدعيو معايا للناس اللي مرضين يا ربي تشافيهم. والله شي مرات كتسمع شي خبر على شي ناس اللي كيكونوا عزازين عليك وداخلين لك لخاطرك وشي حاجة اللي زعما لا اله الا الله، وكيكونوا وقعت لهم شي حاجة يعني كتألم من الداخل. كنتمنى يا ربي الشفاء العاجل، الشفاء العاجل لهذا الشخص اللي كان اللي ذاكره في الخاطر ديالي. هذا من بين الناس اللي حبوا الصنعة ديالي واللي حبوا هادشي اللي كندير، وكنتمنى يا ربي يفرحوا ويفرحنا كاملين معاه بالشفاء العاجل، ويشافي لمنتي ويشافي جميع الامة الاسلامية. كيف ما قلت لكم كاع اللي عنده شي حاجة يعني عنده في قلبه ولا في خاطره ولا في صحته، يا ربي فاجئ عليه، يا ربي فاجئ عليه. دعوه من القلب، وكنتمنى تدعيو معايا ودعيو مع راسكم، ودائما تفائلوا بالخير، والخير ان شاء الله هو اللي كاين، واللي تفائل بالخير غادي يلقاه، اللي تفائل بالخير غادي يلقاه. وكاينه حتى في السنة اللي دار شي نيه زوينة، كيف ما كانت النية ديالك غادي تلقاها. كيف ما كيقولوا ما غاديش نزيد نتعمق بزاف. بحال مثلا غادي تجاهد وغادي كافحتي وغادي تجاهد، الا مشيتي وكانت هذاك هو الاخر ديالك ديال العمر ديالك مثلا في هذيك البلاصة، يعني النية ديالك باش كنتي غادي لهذيك البلاصة باش غادي تبعت. وحنايا ربي سبحانه وتعالى ورسول صلى الله عليه وسلم وكاع الناس الصالحين والناس كاع اللي عارفين وكيكون عندهم واحد المعلومات اللي خاصة كيقول لك تفائلوا بالخير، راه اللي تفائل بالخير غادي يلقاه. والحاجة هي قوليها زوينة راكي غادي تلقاها. نضتي الصباح وقلتي هذا النهار زوين ومشرق، غادي يكون ان شاء الله عندك كله زوين ومشرق. نضتي طالع لك الدم وداك الشيء راه من طبيعة الحال. الواحد غير يتفائل بالخير، يتفائل بالخير ويلقى الخير. وكيف ما بديت لكم بهذا الفيديو اللي هو زوين بزاف بواحد الطاقة اللي هي ايجابية مع هذا اللون الرائع اللي هو خلق من مخلوقات الله سبحانه وتعالى. ربي اللي عارف بالاسرار ديالو وربي اللي عارف بهذا الشيء اللي فيه. وانا ما كنتش في الحقيقة ما كنتش دايرة في راسي غادي نصور فيديو حتى كتب لي انا صورته معكم، وما عرفتش حتى هاد الرسالة اللي غادي نصيفطها في هذا الفيديو هذا وعلاش سميتو. ربي اللي عالم، وربي هو اللي كيسنى الامور، وربي هو اللي كيامرنا وحنا كنفذوا. اللهم لك الحمد. السلام عليكم، تلقاكم فيديو جديد ان شاء الله مع تشكيله اللي هي جديدة ان شاء الله. كنتمنى يعجبكم ان شاء الله وتعجبكم اي حاجة كنحطها وتكونوا فرحانين بها وفرحانين بالمراة المغربية اللي كتمثل المغاربة ككل، سواء رجال او نساء. شكرا لكم. نزيد نكمل علاش قلت رجال. الراجل الا كان فرحان بمرته وكيكون موجد لها الامور ديالها وكيكون مساعدها بزاف ديال الحوايج، بطبيعة الحال كتبان عليها. والمراة حتى هي الا كانت فرحانة راه كتبان بواحد الطاقة اللي هي متجددة، وفي نفس الوقت كتبغي تفرح راجلها وكتبغي دائما تفرش له فريش زوين، توكلو ماكله زوينة وتوجد له احلى حاجة من هذاك الشيء اللي عندها. من طبيعة الحال راكم عارفين والسر راه عندكم. السلام عليكم، سمحوا لي طولت عليكم.